يعني الصراحة الزيف راه زوين، ماشي ما زوينش، وان شاء الله. لا لا عائشة، شوف حنا ما غندخلوش، حنا المشاهدين ما غندخلوش في هاد التفاصيل هادي. شوفي المشاهدين، لا لا عائشة شوفوا راه مازال صغيرة تبارك الله، راه غير قدها قد اكرام، مازال كتبغي تلبس، مازال انا ما يمكنش راه المشاهدين غنجي وغنبدا نفرض عليها شي امور، خليها تاخذ راحتها، الله يجازيكم بخير. راه الوقت اللي غيجي وغتقاد الفولار ودير النقاب، راه غيجي الوقت اللي غدير النقاب ان شاء الله. صافي هذا هو اللي كاين، صافي. والنقاب كاع والله الا ما كاين ما احسن من النقاب، احسن من كاع، احسن من الفولار. وعائشة المشاهدين والله العظيم الا دايرة واحد ال programme كتقولها لي قسما بالله، قالت لك راني غندير النقاب وبغيتيني نديرو من دابا نديرو من دابا، والله العظيم. غير انا خفتها ديرو نقول لها واخا ديريه، وتكون يعني كتقولها وما مقتنعاش به وما نبغيهاش. الا درتيها عائشة انا راه ما نبغيكش تولي تحيديه بصح. صافي الا درتيه راه ما بقى لك تحيديه. باقا صغيرة تبارك الله، الله يطول في عمرك والله يخلينا لبعضياتنا. ما كنبغيش نضغط عليها المشاهدين، فهمتي، يعني كما قالت هي الايمان في القلب، والله العظيم هذا هو اللي كاين. ما كناديو حد، ما كنتعداو على حد، ما كنظلموا حد، ما كنهضروا في حد، فاللهم لك الحمد. هو الخير بحد ذاته والله العظيم، ماشي ضروري زعما الزيف راه زوين، الحجاب راه زوين، ماشي ما كنقولش لكم ما زوينش، زوين بزاف، ولكن كيف قلت لكم راه الايمان كيبقى في القلب. اهم حاجة اننا حنا اللهم لك الحمد كنعسوا مرتاحين، ما كندويو في حد، ما كناديو حد، ما كنطولوا على حد، والله العظيم اللهم لك الحمد. هذا هو الخير كله، اقسم بالله. وفرحانين ببعضياتنا وعايشين حياتنا الحمد لله وشكرا لله، وهذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. الحمد ديال الحد كنعسو مرتاحين، فالحمد لله والله العظيم راه هذه هي راحة البال والله.